خاص المغاربه تعاودوا لهم الترابيخ. علاش؟ ملي كيحمل صاحبته كيسمح فيها ويقول لك حرام، ناري الواعر كيحمل صاحبته كيقول دابا حيديه حيت هذا ولد الحرام وغنتزوج بك ونديروا ولاد اخرين. وشحال من وحده كتموت في لي كورتاج، شحال من بروبليم كاين. هادشي تا هو لا، تا هو ما نهضروش فيه، تتغمضوا على عينيكم. ما عمرنا حنا ما غادي نهضروا، حنا نبقى ساكتين عرفتي عايشين كي لو تروبو، بحال ان تروبو. انا بغيت نعرف لو نومبر ديال لي بيبي اللي كيتلقاو في لي بوبيل، لي كورتاج اللي كيداروا، الاجهاضات في 100 اجهاض في النهار، ونشوفوا نشوفوا الخيريه شحال عامرين من الدراري. منين نتوما اللي كتقولوا لي الاسلام والدين فينا هو؟ نرد لكم انا السؤال، فينا هو الدين والاسلام فيكم؟ نشوفوا الخيريه شحال عامرين وغتفرج فيا تما. لا بغيت نصيفط بالفريج واوتلاو. قول ليه سي اورجون بغيناك. جو سو سوليدير افيك لا كوز مي جو ديزولي لا ريدوريك اور لا لوا دو موفمون في هذيك. اوكي سيري لدبي عيشوا حياتكم. لا غنعيش حياتي في المغرب وفي دبي وفي ميريكان. وحيد ديما كدير لا ميم شوز، نقص لي صافي اسكو تو. بنادم كيقول لك ندير اللي بغيت ولو طالع ويبرر لك علاش. كيحري شغل كتحاول تقنعني بقناعتك الشخصيه وتبرريها. ماشي قناعتي انا، قناعه بزاف ديال الناس اللي ما بقاوش قادرين على السكيزوفرينيا اللي كنعيشوها في المجتمع ديالنا. انا كنهضر باسم الناس اللي عندهم الافكار بحالي، ماشي انا بوحدي اللي داويه باسم الناس اللي واخا يحلوا ديرها حتى حنا غيتفرج فيهم. الانحراف على اساس تي بوحدك ما منحرفاش. حق انا اللي غنجي نقول لك انحراف. انت ملي عندك 13 عام كتقلب على لي سيونس بورنو وتفرجي بالتخبيه اكس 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 في سميتو في السيبيرات. هاي اللي يسمع ما يشجع على الفساد كيبان لك هذاك اللي قدامك مسكين ما عارف والو، وعندك ديك الدوره ديال لي زونج وما فاهم والو، انت كتفرج فيهم مصدوم. تو الموضوع شابعين تاع حراميات وشابعين تقحبين. نقول لكم من الاخر شابعين كبت، شادين الدجاج، شادين المشاش، شادين الكلاب. وشابع كل ما عندك ما تصرف، ما عندكش الجهد باش تتزوج وما يتزوج. تا سول موتيفاسيون هو باش تبقى دير فيه. يكذب عليك الكذاب يقول لك نو بغينا نديرو الدراري. وباش باغي دير الدراري افتحي يا ورده اغلقي راه ورد باش دير فيه. كذابين منافقين. نتوما قلال بلا ما ديري راسك نتوما كثار. احنا كثار الناس اللي باغيين الحريه ديالنا تحترم كثار في المغرب. كلشي عارفه كيدير ستوب 490. الله يسهل عليكم يوسف، كلشي ستوب 490. وي باسكو جي انفي دو براتيكي ما في انتيم تشد. دابا لو ديبا معايا عاوتاني هو واش حنايا قادرين نهضروا في هذه المسائل هذه اللي هي حقيقيه وكترى كل نهار عندنا في المجتمع ديالنا، ولا غنبقاو نديروا لا بوليتيك ديال النعامه ندفنوا راسنا؟ ما شفتش كما قال لك هذاك شنو قالنا ديال الستره، قال لك اللي نديروها في الستره صافي مزيانه، ولكن اون فوا كتبان خصنا نوضوا نغوتو. À ça, quand tu fais ça, tu le fais devant du public. C'est quelque chose d'intime, je le fais même dans un endroit intime. Tu peux mettre une bûche, ouais. Mais 2 bûches, comme ça on est au chaud. Quand tu bosses top 490, il est temps de changer certaines choses. Une autre dimension, on est un peuple, تبارك الله علينا ولينا فاهمين وعارفين، وليداتنا كيقراو حتى هما فاهمين وعارفين. On est là pour on est un nouveau Maroc. On est un nouveau Maroc. فيهم الانحلال والكذوب والحقد والسم وكيديروا فيها الالتزام، وهو من اكبر منحرف المغتصبين. بركه من الكذوب مره واحده تحملوا اخطاءكم، تعلموا تكون عندكم فوالا كتبان بحال الغرام. شكرا. عافاكم كتبوا ستوب 490 بليز. تبارك الله عليكم. قول لهم امايا بان السي ديال الفيديو. نعاود نفكركم واحد الحاجه مهمه باش تدخلوها لدماغكم. لا ريفولت ديالنا الكبيره النهار الاولاني هو ان الشخص اللي حط الفيديو ديال السيده اللي تشدات ديال تطوان راه ما تشدش، وكاينه اون لوا. المهم كاينه اون لوا 100.103
103.13. وراس غزلان اللي هي الصحفيه اللي كانت معنا ذاك النهار مع مايا، كنوجه لها تحيه. هضرنا اليوم في هذا الموضوع. كاينه الوا اللي خاص المنظمات النسائيه تنوض دير طلب لابليكاسيون ديالها في هذه القضيه هذه، لان ما يمكنش واحد يجي يحط صويرتك ولا الفيديو ديالك يبقى يدور في لا ناتور نورمال. نو جو سي ديزولي، ما عندوش الحق. حنا تنهضروا على الحريات الشخصيه عباد الله. يلا وقولوا شي حاجه في هذا الموضوع. يلا دويو، بغيت نسمعكم. نو القانون 490 هو قرا جبت. لا، عرفت القانون 490 بان كيجرم من شهر الى سنه العلاقات الجنسيه خارجه عن اطار الزواج. وكاينين واحد الناس في العربيات كيديروا بحال هكا، تيقراو الفاتحه وكيتزوجوا كيولدوا 12 وكيولدوا 77 حتى تيقيدوهم في 1800 وما راه مزيودين في 1500 القرن 17. باش نتفاهموا يعني، لان الزواج عنده الاشهار وعنده يكون الشهود صافي. يعني دابا مثلا انا وياك نمشي نجيب جوج ديال العساسه دابا ونعرض على لي فوازين ونقول لك زوجتك انا نسيت نحن نقراو الفاتحه صافي تزوجنا نورمالمون. ولكن لا، ما عنديش ورقه انا وياك. ايوا دونك ماشي مشينا الاوتيل ما غيدخلوناش. لا وانا مجوج انا وياك داير الاشهار. واش حنا تزوجنا ولا مازال؟ لا باقي. راه كتغفليني، راه ما بقيتش عارف راسي واش مجوج ولا مطلق. عباد الله عتقوني، بقاولي شي حل مع السيده. شوفي معايا نضرب معاك واحد عامين بزاف اختي. سمحي لي نتزوج انا وياك عام. انا نجرب راسي. دابا شنو نقول حتى قانونيا دابا توي شي مو على ميزون يقدروا يجيو يهزوا. دابا غيصيفطهم لينا. خفرتيها ملي قلت له انا غادي باي باي سلامه ماما الكوميساريه. اجي زين اختي اجي واجي كلكم اجوا باش تشهدوا معنا على الزواج. اجي نوض نكتبوا شي ورقه عرفيه بعدا. مصر عنده القضيه سهله في بالكم، زواج عرفي وما يتشدوش. نو زواج نمشي به لوطيل. الا درتي في الشهر العقاري تولي صورتي وداك الشيء. انا مفقوصه على اللوطيل. كدوري دورك ترجعي للوطيل. جربت الاحساس، ضربني في خاطري. لا ولكن تقول داك اون برون دو شومبر. داكور tu dis d'accord je prends deux chambres tu rentres. هما عارفين بان داك الشومبر غتبقى خاويه، وحده من لي دو شومبر غتبقى خاويه ديك الليله. لا انا جي انفي دابا بلدان اخرى كاينين بلدان اسلاميه زادوا القدام واحترموا بان لي جون اون دروا دافوار سيت ليبرتي. نعطيو مثال تركيا، نعاود نقول لكم دبي، طلقوا لو كونكوبيناج اي بيرمي ا دبي. الامارات، تونس بيان سور، تونس ديما صافينا في هذه الحريات من زمان. سي كلير ما غاديش يهزوكم الا ما حصلكش متلبسين او انت لابس. انا لابس انا لابس. الا كانت على اللبس راه حنا لابسينو. شي اخرى والو كنتمناو. اي والله الا سي سام في مال او كور. مش لكن الناس باقيين كيقول لك لا، ولكن دابا تخيل انت كتقول جوج الناس راشد. اسمعني ماجده، عرفت حاسه معنا بهاد القضيه. دون لي زوتيل tu dois toujours prendre deux chambres. قضيه كتطلع غاليه. C'est la MKS. Ouais, justement, être marocain ne veut pas dire que tu es musulman. Même si, ouais, t'as une tête de marocain, t'as le prénom marocain, même si tu es chrétien. Mais, il a tué marocain parce que les Français chrétiens زادوا في المغرب. كاينين. ياك عنده لا كارت ناسيونال. ياك باسكو جدو مزيود في المغرب. هو سميتو كريستوف مغربي. غادي يمشي مع صاحبته جات من باريس، واش صاحبته مغربيه حتى هي فرونسيز ولا يهوديه، ما يقولوش لهم فلوتيل عطيونا وقت الزواج. لا ما يقولوش لهم لا بيان سور. بس كنذكر عليك انا مواليد 1960 يمكن في عمر ما كتشجعي ولادي على متابعتك، لكن يتعلموا ما يفيدوا في الحياه. شكرا ميرسي. شكرا كيستافدوا منك غير الاوتيلات. صحتي وبراحتي. وقفوك في شي فندق ما يلا جامي. ستوب à l'hypocrisie, t'as raison. Les hôtels quand tu y vas et tu leur donnes une chambre d'un côté de l'autre. ما خصناش الحريه، خاصنا اولا التربيه. وديك الساعه ما تخاف على ولدك ولا بنتك. اكزاكتومون التربيه هو دور لي بارون
والاسره التعليميه. صحاب البرتوشات فو مشيتي لدبي اسبوع، جيتي باغا تمسحي لينا كل القوانين باش ديري اللي بغيتي انت، ومتحاولين. اصلا انا كندير اللي بغيت من ديما، هذه اول حاجه. ثانيا دابا ما مشيتش لا اسبوع، مشيت 3 الاسابيع. ثالث حاجه ماشي اول مره كنسافر وكنشوف الدنيا كيف غادا، وكنشوف الدنيا كيف دايره، وكنشوف البلدان كيفاش تطورات وكيفاش سايروا العصر وسايروا لا نوفيل جينيراسيون ديالهم. حبيبه كنبدا جوست. علاش كتقولي الناس باقيين الله احترم الاراء مريم حتى حنا هما الاخرين فرأيهم اولا؟ كنحترم اراء الناس ولكن ما كنحترمش لي زيبوكريت. انا ليبوكريزي je ne respecte pas les hypocrites. Est-ce que Leila Slimani et Sonia Tarab ont fait une déclaration par rapport à cette histoire de haine? Sûrement, j'ai pas suivi mais sûrement. انتم توقدون الناس ام اخراج للفتنه والفجور؟ لا انت بعدا غتكون شي بعدا انت هاد شهيب بدو زي متاكده نتلاقى بك شي زنقه ما كتخرجش وتشدني بزز مني، غتكون شي مكبوت كبير راه دير ليا بغيت ندير. انا عارفاكم. وظيفه الدوله هي نشر العداله ونصر المظلومين وتامين الامن والسلام. كيف تجدون نفسكم محقين في التمرد على المجتمع المغربي؟ من حقي نتمرد على شي قانون، ماشي على واحد النقطه اللي انا ضراني في خاطري. من حقي نتمرد عليها، من حقي نقول انا مواطنه مغربيه. من حقي تكون عندي حريه ديالي ونزاول الحريه ديالي كيف بغيت. ما كنضر حد، ما كنشجع حد، ما كنتعدى على حد. ما c'est-à-dire tu parles en toute franchise, livre قلبك c'est très rare sur tes lives. Merci beaucoup. La solution tout ça à la fin. كيفاش غندير مع بنات من دابا 25 عام؟ ان شاء الله غيطلعوا بخير وعلى خير وقاريين وخدامين وكيعيشوا حياتهم. اللي بغات تسافر تسافر، اللي بغات تصاحب تصاحب، اللي بغات تجوج تجوج، اللي بغات تولد تولد، اللي بغات ديروا. انا اللي عليا نربيها مزيان، اللي عليا نربيها على احترام لا ليبرتي دي زوتر. quand tu es majeur et tu sais ce que tu fais et tu ne fais de mal à personne, عيشي حياتك بنتي. Moi, je suis partie à l'hôtel avec mon mari et on nous a dit un contrat de mariage français. Ils nous ont refusé l'accès honteux. Non. T'es sérieuse? Moi, je suis partie à l'hôtel avec mon mari et on avait un contrat de mariage français. Ils nous ont refusé l'accès. T'es sérieuse? الأحلام الزرمة منين جاية؟ تسير العصر بالجنس، والجنس ماشي شغلك. نسير العصر باحترام الحريات الفردية. خشيها في شي جهة من الجسد ديالك. سي با بوسيبل. حنا مع حرية الأشخاص ولكن ما يكونش انحلال الأخلاق. يعني الحرية زوينة ولكن الأخلاق أجمل. واش شغلك؟ سي با بوسيبل. لا ولكن ما يكونش انحلال. وانت مالكم الانحلال ديالي في لا في انتيم، في لا في انتيم ديالي؟ واش سوقك؟ واش كنجي كنقول لك خويا بغيت نحلل الاخلاق ديالي؟ ماشي سوقك، ماشي سوقك. حريتي الشخصيه ما في انتيم لا تخصك، ماشي شغلك. اخي المغربي، اختي المغربيه، ما في انتيم، مزاوله حياتي الشخصيه. بغيت نعيش مع صاحبي شغلي هذاك. انا بعد هاد النقطه هذه ضراني في خاطري. وي اي جي ديجا فيكو. ندير لكم اعتراف، جي فيكو اون كونكوبيناج افون دو مو ماريي. وي انا جو لي في. وي وكنتحمل مسؤوليه سكو جو دي. جي فيكو اون كونكوبيناج افون دو مو ماريي. ومالغري سا تبدل لي الراي وما عجبنيش الزواج. مالغري سا j'ai dit moi j'ai vécu en concubinage avant de me marier. Oui. Et je connais plein de gens qui vivent en concubinage aujourd'hui. C'est de la folie pour moi. Anna, personnellement, je trouve que c'est fou de me marier avec quelqu'un اللي كنتلاقى به في الزنقه وكنشرب معاه قهوه وكندير انا وياه لا مارش. حكا نصبح اليوم غدا صباح مزوجه به عايشه معاه. Ça va pas quoi. Nous sommes marocains, nous n'avons pas d'autre patrie que la nôtre et nous devons vivre bien dans d'autres pays. Merci. بلادي زينه، بلادي غزاله. On a un beau pays. خاص بنادم تعاود فيه النظر في احترام الحريات. خاص بنادم يتعاود فيه النظر
faut accepter la différence de l'autre. On n'accepte pas qu'on soit différent. انا اللي كنقول je vis en concubinage تخرج تقول لها في لا سوسيتي شبعوا فيك سبان شبعوا فيا سبان من بعد من بعد vous allez changer quelque chose à ma vie كتعطيوني شي حاجه نخرج انا على راسي ندوز واحد السيد ما كنعرفوش حكا باش ما نتسماش انسانه خايبه في المجتمع مي سافا باكو انا شوف كيف ما درنا وحده اللهم احسن نعيش كيف بغيت انا ما عمرهم طلبوا لي عقد زوج في اوتيل غير باسبور مع راجلك ما يمكنش. Oui, ça m'est arrivé aussi avec un contrat de mariage français. On n'avait pas le droit de prendre une chambre. Ils nous ont dit d'alors l'aqd islamique. Tu as entendu? Oui. C'est choquant. داكشي شرف عرفتي علاش ربي ما باركش ليا في الزواج ديالي حيت شافت اون كونكوبيناج افي انت عندك دابا من قبل شكرا انت اللي عندك الاوسكار ديال and the Oscars of damn comments goes to هاد الاوسكار هاد الكومنتس هذا شاف ربي ما سهلش the most stupid comments of the day. Yes, it's you honey. واو ولكن دابا اش دراتني ولكن دابا النهار كله حنا تنسولوا راسنا علاش ما صدقليش الجواز نشريو الشبكه وكلشي كان هو هذاك في الاخر يتقلب عليا حيت انا وياك كنعيشوا اونصومبل غير مستعد حيت داك الكونكوبيناج اللي درنا كانت كونكوبيناج moi aussi acte à douleur demander malgré mariage français on a quitté comme des minables chez la حقره كتحسي donc quand tu as un acte français un acte européen quand tu n'as pas un acte à douleur وانت مزوجه في شي بلد اخر ما تدخليش باتي في اوتيل راك في المغرب الشريف المغرب ابوكو ايفولوي والله ينصر سيدنا وعاش الملك غراس لوي رزدنا واحد 100 خطوه لقدام المدونات بدو فيها بوكو دو شوز وباقا طامعه اي جو سوي كونفانكو اي سور اي سيغتان بان الامور غتزيد لقدام وفي الانتخابات ان شاء الله انا واقفه وحاضره وناظره واللي بغى مرحبا والف مرحبا تو فير بور شونجي لي شوز. تفضلي سيلا ام كي اس تفضلي انت صاحبتي. اهلا مرحبا On s'est pas consulté pourtant. مرحبا بك مرحبا كومون الله يبارك فيك. Voilà, انا غادي نهضر غير باختصار. J'ai pas l'habitude donc voilà mais je vais essayer quand même de tu penses de tout ça عافاك. Voilà. Premièrement, je suis marocaine de souche. D'accord. Voilà. Malheureusement, heureusement, je n'ai pas d'autre patrie que le Maroc. ما عنديش شي بلاد نمشي ليها بلا المغرب. D'accord. Par contre, si je peux me permettre, أنا ماشي مسلمة par exemple, j'adhère pas à des croyances ou à certaines croyances où j'adhère ou je pratique pas. Donc voilà. Donc ما كتدخلش ليا راسي كيفاش أنا كإنسانة كمغربية j'ai pas le droit de vivre ou d'exercer ou de jouir de mon corps وخاص ضروري واحد البوليسي ولا شي حد اللي يراقبني pour me donner l'aval في ديك la relation اللي أنا عندي مع شي شخص. C'est grave. J'étais mariée avec un Belge. C'était la même chose, mais je dois absolument avoir acte ديال العدول alors que j'adhère pas. Donc j'ai pas le droit d'accéder à l'hôtel, j'ai pas le droit de vivre comme je veux et je trouve ça injuste pour enfin on n'est pas une minorité mais je pense beaucoup de filles le pensent et beaucoup de gens le pensent ولكن ils n'ont pas le courage comme toi ni l'audace pour le faire. D'accord, oui. Voilà. وبور فينير عندي غير واحد الملاحظه اللي ماروكان عندهم واحد لا ريلاسيون مع لا سيكسواليتي في شكل راه لا سيكسواليتي نو سينيفي با لا بروستيتيوسيون هادشي اللي الناس ما بغاوش يعرفوه. لا و سي لا سينيفيكاسيون دو كيكو شوز دو مال اي دو سال. فوالا اكزاكتومون بحال بالنسبه لهم سي با بيان سي سال. اكزاكتومون زعما ديك فاش كنسمع الفاحشه المنكر mais ça va pas mais il y a pas que ça enfin ما كيهضروش على لي بيان في لا سيكسواليتي ما كيهضروش على بزاف ديال الاشياء دونك داك شوما فوالا
و جو سي با سي جو بو مو بيرميتر بالنسبه لي انا في المناهج التعليميه ديال ماشي الناس اللي كيقراو في البريفي ولا في الحكومه كو ساج انهم اون دوا بارلي دو سيكسواليتي on doit banaliser les choses c'est normal c'est un droit كما كتاكل كما كتشرب كما كتمشي تقرا c'est ton corps et tu as le droit de faire ce que tu veux de ton corps وهذاك الحق علاش ديالك ادولت كون تو ادولت فوالا راسك اش كديري ديري شغلك هذا اكزاكتومون عندي 20 عام جيم كيلكان عندي الحق بوغ فوتي عندي الحق بوغ غولي بوغ عندي كوندوي الحق بوغ فيغ سكو جو فوالا فو اكزاكتومون فوالا صافي كتبغى نقول بيزو حبيبه عا توتالور ميرسي بوكو مايا بونسوار علاش كتبقاو تجبدوا الاسلام في الموضوع هذا؟ غيقولوا لي واش فراسكم حنا في بلد مسلم اوكي وهذوك البيران شفتوهم ولا لا؟ ما ضركمش هذوك البيران ياك؟ ما ضركمش البيران؟ ما ضركمش لي كازينو؟ نو ما ضركمش لي كازينو. ما ضركمش الكريساج؟ ما ضركمش الكريساج. ما ضركمش دوك الدراري اللي في الجبال قاتلهم الجوع وقاتلهم البرد وما لاقين ما يلبسوا الجمعيات اللي كيصيفطوا لهم الحوايج؟ ما ضركمش هادشي. ما ضراتكم غير مايا جات قالت لكم انا كمغربيه وحنا بزاف ديال الناس كنطالبوا بان كاين واحد مايا تو ديليغ ميرد باكاس توا ديغاج دو مون لايف. Si tu regardes mon live, tu dois me respecter. Si tu ne me respectes pas, je te bloque, je t'envoie chier. بحال دخلتي عندي لداري وما احترمتينيش غنشدك من هنا. Rizlan, arrête de m'appeler quand je suis en live. C'est pas possible. الزنا كبيره من الكبائر، ماشي شغلك انت، ماشي سيد ربي. منين مشي عند سيد ربي حاسبني. انت ماشي سيد ربي باش تحاسبني بالذنوب ديالي. انا بغيت ندير الذنوب، انا بغيت نمشي لجهنم. اسيدي واش شغلك؟ خدم على راسك انت ما تمشيش ليه، وخدم على راسك انت تكون مواطن صالح ومتدين صالح. حكم على راسك انت ما تلوحش الزبل في الزنقه، لوحو في طار والزبل في المكان ديالو. حكم على راسك انت ما تعداش على بنات الناس وما تشدهمش بزاز منهم. ملي تقول لك البنت اغيت تو اغيت. كون راجل مزيان وكون انسان طيب، ما تشدش حيوان تغتصب وتعدى عليه باش تبرد شهواتك الجنسيه. اخويا المغربي تكون مواطن مزيان، ما بنت لك غطاء انا وصاحبي للدار ما تحيدش البوليس تقولها لهم، حيت ماشي شغلك، حيت انت ما دايرش شي. انا غنمشي ننشط مع راساتي. ها مسلم، انسان مسلم مسالم، دخل السوق. الا انت مسلم اسيدي شغلك هذاك. سني انا مسلمه، كل واحد فينا كيطبق بدوغري ديالو، كل واحد كيطبق الدين ديالو بطريقته. كاين اللي كيسكر، لا كاين اللي كيسالي الصلاه ديالو كيمشي يسكر وكيزني. هذيك نتوما عارفين هادشي كاين عندنا في المغرب. كاين اللي كيصلي وكيسرق. كاين اللي كيبالك الخمس صلوات كيديرهم في الجامع ومتختارين من الرجال المتدينين غير هو واكل رزق خواتاتو. كاين اللي كيبان لك متدين وتقولي واو راجل غزال متدين مربي شي لحيه مستونيه وكيصلي وحافظ الدعاء، وبعد مرات كاع كيبان لك في التراويح هو اللي كيصلي بالناس وداك الشيء كيتعدى على مراته، كيتكرفس عليها، ما كيصرفش عليها. علاش هادو ما كتقولوش عليهم وحنا راه الدين هذا؟ الدين بانت لكم في حريه فرديه ديال واحد الانسان راشد مع انسان راشد بغاو يديروا فيه. Justement, si on passe, ce n'est pas hors sujet, je suis désolée, ce n'est pas hors sujet. إلا شي واحد غادي يجي يحاسبني لا حق انت مسلمه، نرجعها لك انت الاول. اجي وريني اش كدير في نهاراتك، اجي وريني سكو تو في دو تا في اوطون كو مسلم صالح. نو كلنا مفرطين. لا قالت لك شكون قال لك حنا ما ضرناش البيران والكازينوات، ولكن اذا داك الشيء بزاف علينا الدوله ما نقدروش نمنعوها، على الاقل حتى نتوما ما تزيدوش تطالبوا بالزنا وتزيدوا تكحلوها. واش قلت لكم لا اطالبوا بالزنا؟ انا اصلا كندير اللي بغيت وكلنا كنديروا غير اللي بغينا. ويلا انت ما كديريهاش شغلك هذا كذا، ماشي نقول لك علاش ما كديريش، ولكن ماشي من حقك
تشريها ليا حيت انا كندير داكشي اللي بغيت. لا بروف واش عباد الله الحريه. ملي كيدخل شي واحد يشرب في البار، ملي كيدخل شي واحد يسكر في البار، واش كيوقف عليه شي واحد يقول لك ما عندك علاش ما كتوقفوش ديروا؟ لا لا، اللي ما تقدش الا شربتي غتقدر تفقد الوعي ديالك، ولا فقدتي الوعي ديالك تقدر دير شي حاجه خايبه، تقدر تعدى على شي حد وتضر شي حد. اذا سو ني با بيان. علاش ما كديروهاش؟ حيت هو حر يشرب الا بغى يشرب ويتحمل المسؤوليه ديالو الا دار شي حاجه ماشي هي هذيك. الكازينو القمر حرام بين ايفيدامون. الناس انا كنعرفهم بالمئات الملايين لاحهم في الكازينوات. علاش ما كتنوضوش؟ لا وحرام حيتاش حريه فرديه. واش عباد الله واحد بغى يخسر 100 مليون قال ليه راسو يبيع دارو ويتشرد حيتاش بغى يلعب القمر؟ حريه فرديه شغلو هذاك. كيجي شي حد كيدوي معاه شاشا اجي اجي الكازينو كيجي شي واحد كيمشي كيخسر 100 مليون وكيزيد يبيع الدار. خرج على راسو، خرج على كيفو. كاين شي حد كيهضر معاه؟ لا حيت حريه فرديه. ولا لا هذيك شغل فلوسه. لا لا سي مون كور ندير فيه اللي بغيت. والبيران قلتها ساليتها قلتها قبل. ما كان والو. هما عارفين انه غادي يسكر وغيفوت وغيدير كسيده غيقتل شي حد. غيشوفوا حنا ديالنا كتعرفوا ما كيعرفوش يشربوا مزيان. غيشرب 6 قراعي وغيخرج وغي 100% يفا ريسكي لا في ديالو لا في شي حد اخر. والناس كيضلوا يموتوا بالكساين اكوز دو الكول اي بيرسون نون بارل الوغ كو سي حريه فرديه. وبغى يسكر بغى يحرق كبدته. السيد باغي يحرق كبدته كتقول ليه شوف راه الكول غيحرق لك الكبده، راه غادي دير شي مصيبه، راه هادي بلاتي راك je parle une injustice ma chérie. Pourquoi on me demande un carnet de mariage en plus? J'ai envie de rentrer dans le pays car je me sens pas libre. Je te comprends. نحن في دولة مسلمة وانت كتحللي الزنا. انا لا احلل الزنا. الزنا حرام. الزنا حرام كيف ما السرقة حرام، كيف ما تاكل رزق اليتامى ورزق الناس اللي ضعاف حرام، كيف ما انك تقدر تسكر بزاف وتفوت تقدر تقتل نفسك او تقتل شي حد اخر حرام، قد ما انك كتقريصه يهبط لك الوجه بسيف من هنا حتى لهنا حتى هي حرام. هادشي كله حرام. مي il faut leur expliquer sur la base de l'argumentaire que les lois au sein de la société sont faites pour régir les citoyens entre eux et pas les envoyer au paradis. Elle dit j'adore. Tant que tu ne fais de mal à personne, tu es libre de faire ce que tu veux dans ta vie. Affaire comme hashtag mon corps m'appartient. Hashtag Jessedi Milki. Hashtag Jessedi Milki. Hashtag mon corps m'appartient. Tu peux pas changer toute une génération, mais je change. Je ne suis pas là pour changer une génération. Je suis là pour partager واحد الإحساس، واحد l'injustice كنحس بها وكيحسوا بها بزاف ديال الناس. une nouvelle génération. هادو الدين عندهم غير في الجنس. الدين عندكم غير في الجنس. سبحان الله العظيم. كتوصلوا لو سكس كيبان لكم الدين شي حاجه كاتاستروفيك. عايده باوي ما عرفتش توصل الفكره. المغاربه ماشي كلهم مسلمين. وراه قلتها قبيله، قلت بان المغاربه فيهم المسيحيين واليهود والملحدين. شكونهم هذا؟ كل واحد كيف قلت لكم. I think she's talking about personal freedom and choices, but you have to know your audience, and Morocco is a Muslim country, so you have to understand what the value and beliefs are for the majority. Mais surely je m'en fous des croyances des autres, mais je m'en tape. بلاتي كيطلعوا لي ميساج دغيا. وهاد لي ماروكان اللي يسحب لك كلهم زعما عندهم لي فالور. راه لي فالور سون ديفيرونت، لي فالور سون بافوي دي فوا. Je sais dire Milky, mon corps m'appartient, merci. Mais pourquoi mélanger la spiritualité et croyance personnelle qui devrait être en toute privée et le soin? Oui, c'est pas possible. حمار الاخر. شوفوا واحد من الصباح وكتب لي داكشي ديالي ويكتب لي جسدك ملكنا كلنا يا مايا الغزاله،
وهذا من الصباح هو شاد معايا الكونترا في الهضره كيقول لي الدين. خويا ما تقدش عليه، راك غلط. جسدي ملكي انا، وملك هذاك اللي بغيت انا نعطيه ليه بخاطري وبمزاجي. تعرفوا الدين في الشرع عطانا الدين عطانا الشرع عطانا 4 تعرفوا ليها وكتعرف بان خاصك تصرف مقاد على دوك العيالات اللي غتاخد. كتعرف ولا كتعرفاش؟ كتعرف بان الدين خاصك تشد على عيالاتك وتعدل ولا تعديلوا وسدات مدام. شكاوش انا مسلمه، ولكن كاين شي حوايج كنطبقهم وكاين شي حوايج الله يسامح، الله يعفو في certaines choses. Oh, j'ai pas le droit ou quoi? طحتي لي من عيني للاسف، خساره. ناري مريم. تقعدي فين كنعرفكش بيني وبينك، نطيح لك من عينك، نطيح لك من راسك. شكون انتي؟ اش زايداني في حياتي وش بيني وبينك؟ اي طحتي لي من عيني. سيري منافقه يا خانزه، سيري. كل ما نعرفكمش اش كديروا، كل ما نعرفكمش ربعت المكبوتات السلقوطات جو كوني تري بيان. كتمشيو كتباوسوا في الدروجات مع الدراري وتمشيو زنقه الحب. انك باش فكرتي باني كاين واحد الزنقه سميتها زنقه الحب، ما كايناش شي برهوشه، ما كتمشيش تشبع الطماطم تماك. وسمحوا لي بعد ما كنكونوا دايرين الزيف، يا سالته من دارهم زعما دايره الزيف ولابسه جلابه، زعما كتبان لك زعما تشوفوا لي فيها كونفيونس، كديروا العجب المعجب وتجيو تحت لي من عيني منافقات. مريم مالك محروقه على هذا الموضوع؟ ما تقدرش تبقاي بلا زلال. الحمد لله ديما عندي الزلاليل. لا شوميني بلاتي نقاد الحطب. ديما عايشه، انا عايشه حياتي بالطول بالعرض، اون با ادغوات اغوش. كيتكم نتوما اللي كتخباو، انا ما كنتخباش. انا ملي كنتصاحب جو سور ديني وفرحانه وعجبني الحال، كنسافر فرحانه وعجبني الحال، كنتحاب فرحانه وعجبني الحال. et je n'ai peur de personne et je ne fais rien de mal à personne. وما كنتعدى على حتى شي واحد وما كنضر حتى شي واحد. وكل المبادئ ديالو. اذا انت المبادئ ديالك ماشي هما بحال، احترم سيدي المبادئ ديالي. باي حق تجي تقول لي بيديك هكا حرام تدخل الجهنم؟ وماشي سوقك، ماشي سوقك. فوالا امينه اسطنبولي باوي زنقه الحب اش كانوا دايرين فيها بشيخ. والله لا تزوجي بزاف، ما بغيتش نتزوج انا باش تكون عندي علاقه جنسيه. je veux pas. Je suis adulte, majeur et vacciné. Je n'ai pas besoin d'un acte de mariage pour avoir l'aval de faire ce que je veux. المغرب شابع، ناس عايشين بحال هكا وفراسكم. جو سوي سيغتين ان من بعد غادي يوصلوني دي ميساج من عند دي جون اللي كنشوفهم بعينيا كيزنيو وديما عندهم صحابات في الدار كيخلصوا العاهرات كيديروا كلشي، هما الاولين غيصيفطوا لي ميساج بلي بوغي با دو فيغ سو لايف معايا. والله يا بيبي ماكم شي واحد من هادو اللي كنعرف وكنعرفكم كديروا لي كتصيفطوا لي شي ميساج بحال هكا نعرق لكم بالسميات في لايف. شي واحد من الناس اللي كنعرف يجي يقول لي نون توغي با دو مايا قفرتيها، والله الا نسمع لكم من منقي باش نحبسوا اي واحد يعيط يقول لي متي فال. يتجرأ فيكم شي واحد من الناس اللي كنعرف يقول لي توغي با دو فيغ سو لايف، غنضرب لكم احسن طرطره في المغرب. منافقين او ديما حشمانين حشومه. tu parles de sexe, tu parles de تقحبين, tu parles كتشجع الفساد. كاين شي فاسدين قدكم. وما نعرفكمش لا نهضر على دوك اللي كيخونوا الفساد بصح. اما واحد سيليباتير ما عنديش مشكل، صحاب الخيانه وصحاب جايب مرتو حكا وكاين اللي جايب مرتو بابي على قدو حكا. كنت في واحد الوقت كنا مخاصمين وحملت لي واحد البنت صاحبتي
تزاد عندنا وليان. On n'en parle ou pas? Elle sait qu'elle a tort. Non, ma chérie, je n'ai pas tort. Je n'ai pas tort. Je suis une citoyenne marocaine. J'ai le droit de faire ce que je veux de mon corps. Sans avoir peur de تحاسب على هذا le droit. ما واضحش؟ كنتي قلتي في عند رمضان بلي انا راقصه محترمه راسي ما كنفسدش. وعلاش ما كنفسد؟ شنو هو الفساد بالنسبه لي؟ زعما كنخرج كل نهار مع واحد في الشكل؟ لا، انا جي جوست اونفي دو فيفر وماشي شغلك. نفترضوا انني كل سيمانه جي ان بارتنير ديفيرون، هذيك حياتي الشخصيه، سي ما في انتيم، ما كنمشيش كنديرها في الملأ، ما كنعيش حياتي الجنسيه ما في انتيم دوفون طول الموند وكنبوستيها ليكم، ولا كنمشي للجرده وكنعيش الحياه. بيان ايفيدامون كنعيشها بالستره، ولكن ما عندش الحق الكارديان ولا الجار ولا مول البيسري ولا مول المحلبه اللي لتحت يعيط لي البوليس، لان القانون 490 كيقول لك انني جو ريسك لا بريزون الا درت واحد العلاقه جنسيه برضايا مع واحد السيد برضاه. ما لي جوني كيقولوا لك حرام غير حيت ولفوا يعيشوا تحت الطابله بحال الطوبات. باوي moi ce qui me choque c'est la femme qui jette leur bébé car ils ont peur. bah oui ما هي كتقلبي على الحبس. انا قبل ما ندير هاد لو لايف حطيت النقط على الحروف مع المحاميه ديالي، حتى حاجه من هادشي اللي قلت ما تعاقب قانونيا. صوب لينا من شيشه سيتو ما كتفسدش. ما كتصد بها ماشي من كنصل. شتي هنا فاش تجوج لا بوبولاسيون في الباقه. Mais c'est ce que je te dis. Donc, c'est calmement. Tu sais, moi, je rends service à... Ben oui, c'est ce que je t'ai toujours dit. Tu rends service à ce pays. Bien sûr. Et ça, par exemple, c'est un message, lis-le. J'ai regardé le live avec Maya. Merci de faire bouger les choses en incitant le débat et la réflexion auprès de vos communautés Instagram. On va y arriver. C'est un nouveau Maroc, comme dit Maya. On peut y croire. Merci. انا باغا ميساج من عند واحد الانسان اللي كان ميرسي بوكو اللي كنقدروا بزاف اللي هو عمر بلافريج. عمر بلافريج سي ان homme dont je suis fan. انا je suis fan de vous. Vous avez tout mon soutien. Je vote pour عمر بلافريج. Je vote. Vous avez tout mon soutien في الحزب ديالكم et je serai avec vous si vous acceptez. avec عمر بلافريج. avec عمر بلافريج. الحزب اللي فيه عمر بلافريج فين غتكون السي عمر بلافريج انا حاطه يدي معاكم. انا Voilà. Dans ma communauté, je suis certaine de ma communauté, on vous suit. Donc, le message, c'est Omar Balafrej, je suis fan de vous. Je suis fan de ce que vous dites. ما إلا قريتي التعاليق كتحماقي ولا ما تسن حنا داويين. بيزو احمد بيزو اسماء. Ils t'ont encouragé aussi. Je vous aime. Merci beaucoup pour tous les gens qui me soutiennent. Je vous remercie du fond du cœur. على أي واحد فهم الهضرة ديالي فين غادا وعرف بأن ناس راشدين، ناس بعقلنا. On est le nouveau Maroc. حنا مغرب جديد. حنا مغرب ديال الناس تحضرنا وعارفين حقوقنا وبغينا نزيدو بهم لقدام. بغيت هاد المغرب يبقى لوليداتي وهما مرتاحين. بغيت هاد المغرب يولي ان بيي اللي فيه الامان. بغيت هاد المغرب يكون فيه الاحترام وبنادم يكون داخل سوق راسو. علاش دول اخرى وصلوا لها وحنا لا؟ باش دول اخرى احسن منا، باش تركيا احسن منا، باش بليدوكاسيون اللي تعطات للمواطنين وباللي لوا اللي تعطات لينا. على هما ما كانوش عندهم دي لوا جزريين، ما كانوش عندهم دي لوا قاصحين. Mais avec le temps et avec une nouvelle génération, il faut يجددوا les lois ديالهم. Belafrege ne se battra plus seul. Je suis avec Belafrege. Je pense que beaucoup de gens de la communauté d'Yali seront avec moi. Et l'union fait la force. L'union fait la... Tant que je suis, tant que كنحط رجلي في الأرض المغرب اللي هي بلادي أرضي بغيتو ولا كرهتو،
سيتويان ماروكان اللي قزي ليكم كارت ناسيونال وباسبور مغربي ودمي مغربي، غادي نبغي ان المغرب يزيد القدام والبلاد كتزيد القدام بليفولوسيون ديال لي لوا، بسيغ كيلكو شونجمون اللي كيسايروا العصر. اوني ان بوبل دين، اوني ان بوبل زينين. خاصنا شويه ديال الترابي. اول حاجه في الترابي هي كل يدخل السوق مصاصطو، هذه اول حاجه. فوالا سعديه جيبي لي نشرب عافاك. Et ben exactement, c'est des lois qui ont été héritées même le système colonial. Ben oui, ben oui. Oh Zouzou, tu me suis, tu regardes mon live. Merci حبيبه merci. بغيت قرعه المقرب نسخف الكحس. كانوا عندنا قوانين طلبنا الى خيابت دابا مزيان غاد زيان جي كخوا. وبنات بحالي حتى وكاع وقع لي ان بروبليم اي جو دوا الي فير اون ديكلاراسيون ولا شي حاجه، جو سوي بريت ا لو فير باسكو جو نو دي ريان دو مال. يا ربي تمشي للحبس، ما غنمشيش للحبس لاني ما قلت حتى شي حاجه دو مال. ما قلت سايبه جيو سير الحبس. شكرا. سيدي سيري تخبي سيري اختي. ديروا ديكور الله يسهل عليكم بليز. ديكور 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 ديروا لي ديكور. بغيت نجوجي 3936 كي دايرين. لا راه القانون جاي من الدستور والدستور يستمد القوة من الشريعة. كيفاش بغيتي ديري لها والزنا حرام. الزنا حرام، السرقة حرام، الكذوب حرام، قطع الأرزاق حرام، تعدى على بنادم هكاك لله في سبيل الله حرام، تشبع السكرة وتخرج وتعجن لي عائلة على قدها حرام، تمشي للكازينو وتخسر 100 مليون ما كاسبهاش وتشرد ولادك حرام. المرأة اون مير تجري على زعما الام اللي كتكري ولادها في الاحياء الشعبيه باش كيسعاو بهم في الزنقه حرام. يهزوا الدراري الصغار يسعاو بهم في الفيروجات حرام. ما كيتقطعش لكم قلبكم نتوما. قبيله راك غنهبط نسلخ وحده شرف اللي شدني. قبيله كنت غنقلع بيبي الوحده وانت ما في الرون بوين شرف كيقول لي حبسي. النميمه زوزو حبيبتي والسلوكه حتى كيتشتوا العشوشه حرام. السحور حرام، الشوافه حرام. عطيوني شحال من شوافه وفقيه كيخدموا السحور كيشتوا به عائلات على قدهم. وكاينين دابا انا في تليفوني عندي شي 6 ولا 7 ديال الدريات كيديروا الكارطه كل وحده توريك فين تخدمي حرام. ضركم انني انا مواطنه مغربيه حره. si j'ai envie de faire l'amour avec mon copain mon fiancé حرام. هذه ضراتكم. هاد حرام هذه في جسدي في نفسي بيني وبين نفسي مخبيين مستورين وسط 4 الحيوط. هذه بغيتو تشدوني منها والله ينعلي ما يحشم. تخيلوا في هذا الحرام كله، في هذه المصيبه اللي كنعيشوها او كوتيديان شرف. وبلا ما نتفكروا شحال تشريان الصباح ملي كنمشيو نخدموا بالليل وما يخلصوناش وحنا صوتنا كتقاطر بالعرق رجلينا تكرطيهم بالوسخ. شحال طلع لي الدجاج في رجلي ويقول لك لا حقا اليوم تسيري حقا حتى الغدا وما تخلصيش حرام. شرف اليومين هذا اليومين خدم واحد لي بين واحد العيب كبير ما خلصوهش حرام. لا والطرقان اللي يقولوا بالماء والفيضانات والديور اللي رابوا دوك الناس اللي خلاو هادشي يطرا حتى هو راه حرام. وحنا ما كنهضروش على الحرام ولا الحلال. باقي الناس اليومين دابا ملي غرقات كازا باقي الناس مازال ما سكنوش. باقي عايشين في قياطن في الزنقه في ليفير حرام. كيسكو فو فيت بور شونجي سا؟ ما كديروا حتى وزه.
وكان لي كومونتير وتكتبوا فيهم شنو هو الحرام والحلال. لا عرفتي اش غدير السعوديه غنديروا دابا غتبينوا لي بانكم ناس واعرين. غادي ندخلوا للعطاء كلنا اون فيغ ان دون. راني نديروا لابليكاسيون ديالي وسكرينيو ليا لي دون اللي درتو للعطاء، حيت عطاء لاسوسياسيون عطاء كيخدموا بصح. الناس ملي كنهضروا هاد الناس اللي كتهضروا عليهم نتوما براسكم عاطين شي درهم لشي اسوسياسيون، كتحيدوا من جيبكم ومن دمكم ومن ماكلتكم وكتعطيو شي اسوسياسيون. واخا السعديه ساكي عافاك من بيت النعاس، ما تقارنيش الزينه بالسرقه. مي سا با بوكو مي tu es malade. Pourquoi tu te prends la tête avec ces gens? Ils méritent pas. شاشا كتجيني على ان ميساج غير كنقراه جو نغيفليشي با avant de lire. انا حط لكم دابا غنشوفوا الطيبوبه ديالك. بليز join the live and tell your opinion on this live. اوكي. On leur dit que Dieu ne sera pas tolérant envers les gens qui... Hi. On change de téléphone là. Pourquoi l'acte du mariage est important? Pour l'accès aux hôtels et non à l'achat des préservatifs et des piles. حلوة. فوالا. علاش تمشي لا فارماسي تقول لها اختي عطيني بوطه بريزيرفاتيف تقول اختي عقد الزواج؟ بما ان علاش اختي مش تشري فين تقول لها اختي بغيت الفنيد الحماله تقول لك واخا اختي عافاك جيبي لي عقد الزواج ديالك سينو ما نقدرش نعطيه لك. الجنس كلمه تستفز المجتمع ديالنا. قولي لي قلت وما تقوليش وي ما يراه السعديه اجي غير اجي. تخافيش لا ما تخافيش ما تخافيش اجي غير اجي. انا ما تخافيش والله ما غيشوفك حد. انا غندور التليفون ما غتشوفي حتى حد غير اجي. انا اجي قلت لك سنين على السعديه يا السعديه صافي سمعتوا البوس. خلينا نمشي نتناتف انا وياها غير طيبونا شي حاجه طيبوا فيها بقيتي مناتفه معاهم. الصومو راه فيه الشوك هذاك الطريفات اللي الشوك مير غير تنقي لك صافي. كيفاش داير الشوكه توري الصومو حتى الصومو راه فيه شويه هذاك ملي كيقطعوه بديك الطريقه كيكون فيه الشويكات مي ماشي شي شوك. اوكي باين غنديرو غير هكا في الاقوال. طيبوا شي حاجه جديده. انا مزاوقه. Pourquoi les personnes partagent des vidéos intimes des gens c'est grave. Bah oui ما فهمت والو معايا بلاش صافي بغيتيني نبوس السرين السعديه حرام. صرت خراي قالت لك السعديه ربي اللي يعلم بها. انت تمنيت تجي تجلسي معايا في الدار بكل تواضع. يعجبك الحال تكوني عايشه معايا في الدار. يحسن عوانك اختي السعديه اجي ما تخافيش اجي. قال لك الناس زعما انت غتكوني معذبه معايا وكنتعذب والله يا ودي شوات كتحكموا بلا ما تعرفوا الواحد. انت كاع والله سعدينا كنعيق عليك اختي بنهار ما بالعكس كنعيق عليك بالليل وبنهار عندي بحال يلا بنادم غداوي هكاك. دابا كيسحب له معرفت ما عرفتش واش يسحب ليه. المهم عم كل واحد الحاجه تيتاكد منها ويشوف ويمشي معايا. والله قلت غتمشي تعايركم. قال كيقول لها الريزوطو اللي كتصاوب معايا راه كتصاوبوا غير معايا. انت حره ديري اللي بغيتي اكيد حتموتي يا سعديه. اجي نشرح لك لا هي غتفهموا. غتشدي واحد البصله واخا الناس ما كيديرش انا كنبغي البصله. شحري واحد البصله مزيان تتسطى وغتشدي واحد الكاسرونه غديري فيها واحد المقراج د الماء هذاك ديال شدوا ورقه في التيلو كتبوا لها غسال وشدي داك الماء كيغلي ديريه في كاسرونه وديري فيه واحد جوج كنورات وخليه يبقى يبربق بشويه. دابا هذيك البصله طابت مزيان وديري فيها شويه زيت ياك. شدي كاس ديال الروز ملحي وبقيت تشنشطي داك الروز تيشرب ديك الزويته وديك البصيله مزيان
وبدا يطروي مغرفه بمغرفه بغسالي العافيه وانت كتحركي مغرفه وانت كتحركي فيما يشرب كديري مغرفه حتى كيبان لك الروسطه. هي تقريبا كاس ديال الروز كتجي معاه واحد المقراص ديال المسخون. غنزيد واحد لانغريديون. انغريديون واحد. الثومه نسيتها انا كتعجبني الثومه فيه. انغريديون واحد. شنو؟ ما نقولوش. ولا كتحط على شربة البصلة مع القرعة. يجي القرعه ما لا غتجيش. القرعه ما غتجيش. لا عندنا الفرن على الجيران. شكون عنده شي فلا؟ ماريا تكون عندنا. وين كاينه البصل تغدي صافي. من بعد ابخي tu peux mettre ce que tu veux. واحد لانغريديون مهم. نورمالمون في الاخر خاص ضروري بارميزون. ما كاينش بارميزون. دير طرف الزبده كبير. الريزوتو سون طرف الزبده كبير غيان دو تو. في الاخر هذاك لافان سير بعدا ديروا الفطره ديروا الفقره الاولى ويحل الله. غتيغي انت شو انت هنا باش عقلها باقي شاد. ولا باقي شاد. انا لا تقاداو ليا. علاش كتخافوا تهضروا على المثليين؟ تفولكم ما كنخافش نهضر. انا المسانده الاولى للمثليين. انا المسانده الاولى للحريات الفرديه والحريه الشخصيه عباد الله. مثليين ماشي مثليين. يوسف السالي قال لك انا بغيت الحار الله يحفظك. كلشي كاين كاين الهريسه. السعديه قال لك امتى السعديه تمشي عطله؟ 20 يوم وانا في دبي وشهرين ونص العطله خدات ديال الصيفيه بقاتها. انا جو سوي جامي لا. السعديه معايا مرتاحه تيهضروا عليك في اللايف. مشيتي بعيد وليتي مشهوره. قلت لهم انا كاينه ما كايناش. انت راك في داركم ما كنكونش. السعديه ديري لهم قناه ديال اليوتيوب. ديري روتيني اليومي فهمتي باش حنا ندعموك ودعموا السعديه باش دير قناتها اليوميه. بدا تدخلني تيسطر في زايد جوج صاليرات. الصالير ديالي والصالير ديال القناه وهي بدات تسجل لكم انا ناعسه. والله ديال مايا بدا تيتبارطاجي. انا كندوش صورات لكم سليب صورات لكم سوتيامات. شوفوا الدريه شوفوا هي حاطه لي حوايجها. ها انتم شوفوا السوتيامات شحال كبار. فيكتوريا شوفوا السوتيامات شحال كبار. ها انتم هذه راه ماشي لا حتى غاليه راه هي كتبات عليكم. هذه جاتها كادو. هذه ماشي فري. هذه وانا كنلبس اصلا لي مارك لي كادو كيجوني كادو ما كنشريهمش كيجيو كادو. Je t'adore Maït, je vous aime. بعدو نتسيدو هاد شكون واحد البنت جوزها. الوغ ماما شنو غديري مايا؟ كنت باغا ندير ان دون ولكن خاص الشارجي هذا. لا لو دون ديريه بوحدك. وريهم فين يديروا لو دون. كتبي لهم بعدا هنا وبيبانغليه باش يعرفوا بعدا لاسوسياسيون هادي شنو يديروا. انا ما عرفتش قولي لي. دابا انت شوف غادي تدخل لهنا انستغرام. تدخلوا انستغرام وغادي تمشي لعطاء. غتكتب ATAA فونداسيون. انا حتى هادو مقتنعه منهم. ils sont صافي الا قلتيها انت صافي. انا صافي دونك انا عارفك بنتي عارفك. صافي دابا بلا غير ورينا هذا عطاء. كنوريك كنتكونيكت فهمتي. اجيو تشوفوا فضيحه ما خلات سليبا مليون. سلام البنات سلام. اليوم غنولي لكم شوفوا يسحب لكم مايا بركه تقول لكم داكشي في اللايف البارح. ها انتم شوفوا الدريات كيلوط. ها هي خدات الكيلوط ما صبناتوش. لابسه كيلوط في الاحمر والستيامات في الكحل. كتقول لكم ديروا اللوان مقادين وهي اصلا ما كتقادش اللوان. وهي اصلا شاريه غير سكوتش ديال 40 ريال. برك عليكم سكوتش الكحل. هذه صاحبتي صوفيا دبي. ما تلقاتش شي ماك مسافت لي شي ميساج مريم. شوف الزواج معك تعلق. غيرت الراي ديالك؟ واش غيرت الراي؟ غير ما بقيتيش باغي تاخذني. واحد الدري صاحبي كان تيهضر معايا دابا قال لي سير تسالي مع مرتي ونعيط لي نقول لك اش درنا. نصدي شكون هذا بصح؟ انا هو وريتك الميساج ديالو. ما nous devons tous voter pour la partie politique تاع عمر بلافير. يس علي اليسار. شنو هو اليسار؟ شي حاجه اليسار الديمقراطي يمكن ياك. المهم اليسار لا غوش كاع بزاف. ويلي سكتي داك البهل. هذا راه راجلي هذا. عابهل انا عابهل. انا عم سطي. نقول لك خليوني. هو سطي. انا عم سطي. خليوني في حالي. انا ما بغيت زواج. انا عاجبني حالي. ياك شتي تقولي لي فوجي ما بغيتي لا زواج لا والو. الوغ كنهضر على هاد لاسوسياسيون عطاء
كتشوفوها ورقه وستيلو. انا غادي ندير ان دون دابا، وريني نتوما اش غديروا. يلاه نسميكم عيالات نيت ورجاله، ورجاله ياك. ولكن داكشي خصو يبقى ديسكري. ما غاديش نقول لهم شحال غنعطي، غنقول لهم لو غيب. يلاه جبدوا ورقه وستيلو، انا غنبوستي لكم لو غيب. غديروا تيتولير، غديروا اس ا اس اس نصيفطوا لك انايا في ا ايبانغلي. تي ا ا وي اكزاكتومون. غيب 12. يلا كلنا غادي تدخلوا لي زابليكاسيون ديالكم في تليفوناتكم، وكل عقد جحدوا 10 اورو. لا باش انا غادي نديرها او ميم طون. 10 اورو، 5 اورو، 100 درهم، 200 درهم، 50 درهم. اش ما عندك ما يدار. هاد الخدمه اللي كندير انا ما تقديش على هادي. الا ما عندك ما الا كتسمي هادشي ما عندي ما يدار، واللي مقوده عليه يدعي معانا. جو مابون ديجا. ميرسي مايا. اتون غتابوناو العطاء، غتكتبوا ا تي ا ا فونداسيون، غديروا اف او يو ان دي ا تي اي او ان. ما كاينش بعدا هذا سي لو تيتولير ديال البنكير. 76 90 21 11 60 81 91 45 00 32 34. 60 81 هادي. انا نعاود نتاكد. وي 81. الوغ 12 76. هما غيخرجوا تلقى اللايف غيبقاو فيه غير شي 2000 ولا شي 1000. يلا انا جو في لي بانغلي تو سويت. شوف ايزيسي دو مو هكا عاوتاني كيصيفطوا ليا باش يطيروا ليا لاباج. 12 76 90 21 11 60 81 91 45 00 32 34. فوالا يلا صيفط ليا تو سويت. كتبتي اس اس ولا نكتبها حتى هي. كتبها ديرها وعاد خليه كتب غيب. كتب غيب. سكو جو في اسميه اس. هي اسوس هما هذا تيتولير ا تي ا ا عطاء تي ا ا. يلا بينوا لي اش كنديروا. امين جبت لابليكاسيون ديالك ديال التليفون، ولا قيد فرقه بالنسبه للناس اللي ما عندهمش دو تليفون اللي ما يخصهم يخرجوا من اللايف باش يصيفطوا ان دون. غادي نصيفطوا كله على قد جهدهم. لا صيفطها ليا في كاينه ديال سرطان الاطفال. حنا كل شهر غنعاونوا اون اسوسياسيون. بليز سرطان الاطفال بليز بليز بليز. هاد الاسوسياسيون مهمه عندي جو ني با المرأة. شوف دون 2 سيمين نعاودوا نديروا لاسوسياسيون تاعنا. بليز مايا نعاونوا هادوك. ضحى مشيت كنقلب انا على لايف ا 20h10 جي غيان تروفي. دخلت على دكتور طاهري ما لقيتوش، ما لقيتكمش اون لايف. صيفطي لنا حنا مقوده علينا. خرجي تخدمي انت دريه صغيره ساكنه في الجبل، قالت لك البرد ما عندك حتى باش تسخني. لا انت بعدا عندك كونيكسيون باش كتفرجي فيا دابا. مايا انا ايبانغليت لك، انا صيفطو لك. داكور ريغاردي يخرج لك. فوالا ايبانغ. يلا الناس ها هو لو غيب. انا غنكون اول وحده غادي ندير هاد لو دون، وانا ثاني واحد. غندخل لابليكاسيون. فوالا سي دونجورو. هادشي بنادم واعر يقدر يمشي يجبدو الكود من نيفك. تبرعوا باش ربي يغفر لهم، وتبرعوا نتوما باش ربي يغفر لكم. يلا جبتيها لاصقه. جبتيها لاصقه. اش كاين؟ شوف شكرا بزاف. كتوعي المغاربه، وهادشي اللي خاص يكون. هذا موقع في هذا القانون الاماراتي. ربي يقبل بلادنا. والقانون الاماراتي قلنا لكم دبي راه بعدا انا شاهده، وانا دابا في اون اجونس دو بيان ايموبيليي حلوا ان عطاو لي اوكي باش الناس يسكنوا اون كونكوبيناج. بغيت اكثر من هذه. ها هو القانون. في قوانين الادب العامه تنص التغييرات الجديده على ان عقوبه ارتكاب افعال مخالفه بالادب العام ستكون غرامه ماليه بدلا من السجن. مزيان. واجر القانون مزيان. هادشي تخلصي بدلا من السجن ومزيان. سي ديجا بيان. حنا زدنا لقدام.
ممارسة بلاتي. مبدأ المساكنة. ومع ذلك يعاقب القانون على ممارسة الجنس بالتراضي إذا كان الضحية ذكرا أم أنثى. فراسك دابا هذا مهم. أقل من 14 سنة. وهي ما قريتيش هذه المهمة اللي قلتي لهم. عاود قول لي. مبدأ وأجاز القانون مبدأ المساكنة المشتركة بين غير المتزوجين، وهو الأمر الذي كان يحصل فعليا على أرض الواقع. شتي؟ ما فهمتش. Il a donné le droit, le concubinage. Depuis quand? هذا القانون اللي هضرتي عليه Depuis جديد. maintenant. عاوتاني غيرتي القانون. Donc on a le droit aujourd'hui d'habiter où on veut. Avec qui on pardon, veut avec qui sans on veut. mariage. متأكد؟ خصنا نعيط المحامية ديالي قدامكم. القانون راه مكتوب في انترنت، دخلوا يقراوه هما. بلاتي خلينا ديروا لي دون. Alors 12 76 90 21 11 60 81 91 45 00 32 34. لا ناقصني شي حاجة لا. Non. Non, normalement c'est ça. Alors 127 690 2 91 60 81 91 45 00 32 34. Non ouais. كيف تبغيني هكا. Le montant. Il faut le code SWIFT et IBAN indicatif pour les gens étrangers. Oui, tout de suite. صبروا معايا 2 secondes. أنا نعطي لكم دابا. je suis en train de. Are you sure? Bah oui, je suis en train de valider à l'instant. Allah يتقبل. C'est bon, validé. C'est bon. عرفتي ما غيفهموا والو. شرف خلصت شي فاكتور هنايا. البارح جاب لي داك. اوكي. رينوفيلمون شنو؟ خصني نقلب هادشي. اوكي. كود سويفت بالنسبه للناس اللي ساكنين على برا. tout de suite les filles. Le SWIFT BCP OMAMC IBAN MA. شرف رجع اجي كتب الكود سويفت والايبان عافاك باش بالنسبه للناس اللي ساكنين على برا. الوغ عاود كتب من الاول داك لو ميساج، عاود دير كتب من التحت باش نعاود نيبانغلي. يلا بينو لي حنا زوينين. اتونسيون لي غوفلي دون تي لونيت سي با غراف مي خاصك تكوني نابغه باش. لا هادو اختي نابغات هادو. لا مي قبيله ملي كنت كنكتب داكشي خبيت التليفون ديالي. لا نضادر حيت كتشوفي فيه. ملي كنت كندير لي كود وداكشي خبيت. دابا ندخل ديريكتومون ولا نبقى قاعد كتب ايبان اي بي ا ان. الوغ اي بي ا ان ايبان 2 بوين ياك 2 بوين ام ا 2 بوين ام. كاينين 3 ديال لي 11 لالا. vous parlez de pas سويفت دير 2 بوين. انا ندير لك سويفت ولكن ندير كتب سويفت 2 بوين سويفت 2 بوين بي سي بي. attends excuse-moi une petite erreur BCP O M A M C. M comme Nathalie ou la Marie comme Marie. C مامك c'est bon. يلا عاود صيفطهم ليا جمع كلشي مع هذا تا مع هذا. comme
راه صيفطهم لك على الواتساب كوم سا يتشو لي كاع اوكي عندك انا نصيفطهم. فوالا je les ai envoyés. je vais recevoir tout de suite. Yalla, pour les gens de l'étranger. Oups. Épingle. Yalla. Allez les amis, nas ديال l'étranger. Et n'oubliez pas les cœurs. Les cœurs. Les اللي ما عندوش لابليكاسيون اللي ما قادرش يصيفط شي حاجه ديروا غير لي كور، حتى لي كور زوينين. عسكر ولا زمر. On veut avancer, on prouve qu'on veut avancer, que باغيين نتعاونوا. ديروا معنا لي كور في كاع لي كولور. جوجو عيمات في دبي مزيان. دبي شاك في دبي. حتى انا ما عرفتش علاش كتهضري معايا، واش جيتو معطلين؟ حلقي باح. لي كور. الله يسهل عليكم. لي كور ارك-ان-سيال انا صيفط لك. كويتك حبيبه. زوينين لي كور ديالك. يلا انا جي في ان دون فيت ان دون. يلا. Moi aussi je vais en faire un. ما يدبش. nous sommes désolés d'apprendre que vous avez des problèmes pour connecter بغينا نطيروا لي الكونت. وانا حماره غادي ندخل. باليدين. صديق regarde صديق s'il te plaît اللي دار شي دون سكرينيو ومسحوا داكشي اللي صدقتو به و prouvez-moi que l'union fait la force. صديق fais un don sur ce que je viens de poster. Ne serait-ce que de 100 dirhams. شي 100 درهم ce n'est pas grand chose pour toi mais ça va aider beaucoup de gens. شوري تسطاو شوف وحيد لا كونيكسيون ديالها صافي. لا جوني شي ميساجات زوينين في واتساب بغيت نقراهم. سوري. يلا اللي امي واللي صحابي وصحاباتي وكيتفرجوا فيا يمثلوا تياهم. يلا احنا نتعاونوا مع بعضياتنا. اي فوالا اون في ان دون مره في الشهر اون اسوسياسيون. شنو هي 100 درهم بالنسبه لبنادم خدام وعنده ان صالير وحتى اللي مزير حتى اللي ما خدامش لا حتى اللي مزير يدير. هذه هي الصدقه في سبيل الله. حرام. يلا ابليكاسيون لو جيست. لو جيست كي كونت. حنا شو عرفتي ملي كتبقى قضيه فيها الفلوس بنادم كيسلت. 2956 Ça vous قبيله كنا كنهضروا على حرام وحرام 6000 واحد طلعوا. بيان سور انت يا فاجره باغا تنشري الفساد باغا تنشري الزنا. شكون قالها؟ نتوما كتسناو بنادم بحالي انا نجي نوريكم شنو هو الفساد وانتو عندك وانتوما. يلا انا عارفه جي اون كوميونيتي بروفي موا انا محال بالعيالات وبالرجاله. j'ai besoin de savoir que vous avez fait un geste. 50 درهم في راسك تقدروا ديروا 50 درهم في التليفون في لي ابليكاسيون ديالكم. 50 درهم اون اسوسياسيون اللي ولاد بلادنا دي جون كيمشيو كيضربوا تمارد ماشي د الويل ولكن ils prennent de leur temps de leur santé de صحتهم مونطال باش يديو للناس ما يلبسوا ما ياكلوا ما يسخنوا. اسوسياسيون فكراني عطاء ياك هو لا ريزون سوسيال ديالو. انا ما وصلونيش مينيموم واحد 50 تصويره ديال لي جون داروا لي دون. je me déconnecte d'Instagram. Ça veut dire que je fais que ça sert à rien. Écoute, c'est dommage, mais tu vas pas te déconnecter. Il y a d'autres personnes qui vont faire. Mais bon, ça sera Zamahchouma. C'est rien du tout. Ce qu'ils peuvent. انا حاطه لكم لاسوسياسيون عطاء. حلي انا ايبانغليت لكم ها انتم راه كلشي كاين. عطاء اسوسياسيون عطاء. ما هي هاد لاسوسياسيون شنو كدير اكزاكتومون؟ كياخذوا لي دون. سي اون فونداسيون متخصصين كيمشيو لي زوندروا تري éloignés où ils n'ont l'accès à rien et ils rapportent les dons aux gens. D'accord. Voilà. عندهم تاني لو كوتي ديال كيمشيو كيحفروا البيار في لي ريجون ils ont pas d'eau. Ok. Il y a pas d'accès à l'eau. Ils font ça aussi. اوكي. ودابا غيتعاونوا مع الناس اللي تيديروا بحال هادشي
بلاتي قال لك je trouve que l'action مزيانة. Le problème, je trouve que c'est ta méthode. Même ma méthode. Qu'est-ce que tu as avec ma méthode? Qu'est-ce qui te déplaît? Ma manière de faire ou ma manière de parler? Je suis comme ça, c'est à prendre ou à laisser. Donc si ça te plaît pas, laisse. واخا نسالي نفيسه ونشوف. Je peux pas le faire pour l'instant, je le ferai plus tard. J'ai fait la capture d'écran. Bravo. غنخلي لكم انا غنسالي له لايف غادي نمشي للستوريز. ريحه البصله كتحرق. غنمشي للستوري وغادي نخلي لكم هادشي كامل الديتاي. اش خاسرين؟ سي مانيفيك دو بوفوار ايدي. انا بعدا جو برون تعهد عليا كل شهر غندير معاكم بحال هكا وغادي نصيفطوا دي اسوسياسيون. وي مره في الشهر. سي بيان سا. مره في الشهر اون فا فيغ ان اسوسياسيون مره في الشهر. عرفتي شنو هي مره في الشهر؟ انا اون كوميونيتي بحال هكا كنتعاونوا مع اون اسوسياسيون اللي انا كنطيق وعارف الفلوس كيمشيو للناس المحتاجين ماشي كيقسموهم مع بعضياتهم وكيمشيو يعطيو للناس 2 دريال يديو لهم داكشي مشرق داكشي متقوب. عرفتي شكي فوت ما ايتي بري ان شارج. ها هو شرفي لا في كيفاش ندير باش ندير ان دونك كتدخلي لابليكاسيون ديال البنك اللي عندك في تليفونك وكتمشي كديري فيغمون اي بايمون. كتدخلي للفيغمون وكتكتبي كيخرج لك المسائل وغتكتبي مايا الايبان ايتان كوريكت. نو حبيبه ما يمكنش سي با بوسيبل. عاودو ماشي مشكل. واخا ايبان 2 نقطات ام ا لو ريب 12 76. بلاتي انا نقول لك كلشي واحد. 12 76 90 21 11 60 81 91 45 00 32 34. اكزاكتومون ايبان 2 نقطات ام ا ياك ام ا سويفت بي سي بي او ام ا ام سي. يس اسوسياسيون هادشي ما غالطش. نو ما غالطينش نتوما اللي غلطتوا. غير شوف يمكن غلطوا في شي نمره ولا في شي حاجه. نمشي نشوف لو ريزولتو. دونك سي با كراف. ملحو بالزرو مزيان. الكويزينيير الى فاندو سي ميرسي نفيسه. توحشنا ماكلتك الزوينه على مير. نقول لهم كيسكون بروغرام لو ويكاند بروشين. وي باسكو جي في لو بروغرام كنتسناك تفاليدي ليه. واخا دونك نقولوا المهم الويكاند الجاي ديال لا سان فالونتان دايره بور 10 بيرسون باسكو ما عنديش ماشي ويلي بور 10 ديال الناس. 2 بنات هي نورمالمون من الاحسن يكونوا البنات يقدروا يكونوا دي كوبل ماريي لان بيان سور باقي اللوطيرات ما كيدخلوش لي كوبل كي نو سون با ماريي. حبيبه نفيسه. دونك نفيسه جي بوزون دو تو بور لو ويكاند دو 14 فيفري. غادي ندير واحد لقاء مع 10 ديال الناس. غادي نمشيو لمراكش لاغافاي. غادي نديرو نهار السبت كور د اليوغا بيان سور تباعد بعدا خاصكم تجيبوا خاص لو تيست بي سي ار. بعد التباعد بيان سور غادي نديرو كور دو يوغا كور دو دانس معايا ومع شرف شعبي دانس بارتي. غادي نديرو شويه لوريونتال والحيحات الشعبي وعندنا لو سوا وعندنا واحد غوندوني ادو تشامو بان شوتينغ داكور مع لا جولدن اور مع ديك الوقيته ديال غروب الشمس. كلشي على على باسلين زعما باسلين نديري لهم تما وقلتي غنديرو فالنتين حنا غنتحبوا مع بعضياتنا. Donc pour 10 personnes, c'est payant, c'est cher. C'est un samedi dimanche qui est cher. Fait beaucoup d'activités, fait عشاء. fait المونغولفيير في الصباح بكري نهار الحد الصباح مونغولفيير. فيه الفطور امازيغي وفيه غدا وفيه الراحه. Et dimanche après-midi vous revenez لديوركم. Non, ce n'est pas gratuit, c'est cher. C'est un week-end معايا dans un cadre magnifique avec un programme extra top نشاط mais que 10 personnes. On n'a pas le droit d'avoir plus. on n'a pas le droit d'avoir plus. ليلة ناشطة غنشبعو ضحك غنشطحو مع بعضياتنا غنشطو et voilà.
Donc, من بعد نحط لكم programme مكتوب ونحط لكم le prix. Donc, c'est un samedi dimanche avec Maya. و 14 février دابا حنا الليله ديال لو 14 février نتحابوا صافي غننشطوا نضحكوا ضحك الناشط راشقه لينا ماش غنديروا. C'est à combien? C'est un peu cher. Sauf une tente, bien sûr. C'est un truc luxueux. Ce n'est pas un truc donné. Mais le tarif داخل فيه la nuitée en bivouac, ماشي en bivouac, en tente de luxe. Cours de yoga. Le yoga, c'est recentrer les énergies ديالنا. غادي نديروا un cours de danse شعبي. عندكم غدا مخير. عندكم la sortie à dos de chameau, bleu shooting. غادي نجيب un photographe professionnel. T'es sérieuse Anoufissa? Donc tu es avec nous. D'ailleurs, j'ai besoin de toi. دونك مع مصور بروفيسيونيل باش يدير لكم التصاور في داك لو كادر ديال اغافاي، يعني صحاب الجهه ديزير جهه مراكش. وكاينه لا سواغي، نقدر المفاجاه داكشي اللي في لا سواغي اون كو 10 لان اون نا با لو دروا دافوار بلوس دو 10 بيرسون. و لو لوندومان المونغولفيير، الفطور، الغدا عندكم فيه دو مشوي لي سالاد وداكشي، اي لابريميدي ترجعوا بحالاتكم لكازا. C'est cher. C'est cher. C'est un samedi dimanche qui est cher. Je m'occupe de vous. Vous aurez des cadeaux d'amour. Vous aurez le 14 février. يمكن أحسن 14 février غدوزي في حياتك هو اللي غدوزي معايا. C'est fait le don Maya et merci beaucoup. J'espère توصل لمون بير إن شاء الله. الله يرحمه ويوسع عليه زويا. برافو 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 تبارك الله عليكم. برافو. ياك تجمع ممنوع كورونا ولكن تجي 10 بيرسون ماشي مشكل. 10 ديال الناس ودايرين التباعد، يعني عندنا ان كور دو يوغا عندنا التباعد، لو كور دو دونس فيه 10 بيرسون عندنا فيه التباعد، وفي العشاء كاين راه لي ريستورون راه حالين بالنهار. J'aimerais bien être avec vous mais les frontières bah oui. شوف c'est cher. Je vais pas vous dire le prix d'abord mais c'est cher. Donc هادو اللي كيتفرجوا غير حازقين، لا كاينين الناس اللي كيتفرجوا فيا ما حازقينش. كاينين ناس ربي يمسك عليهم والله يزيدهم رزق والله يعطينا كاملين من عنده، الله يرزقنا كاملين من عنده. Tong Pouap. C'est clair. Si tu as un caca dans la tête et que tu n'as pas compris mes propos, des fois fait que le مشكل فيك ماشي فيه. تمنيت نكون في المغرب باش نشوف كومون دي اوني كونفيني ان فرانس. لا انا نجي نجمع الغرامه والنشاط في كورونا ماشي النشاط، حنا غير دايرين تجمع اوني 10 بيرسون اوني با بلوس دو 10 بيرسون. فاسيه ميرسي بوكو. سي ميكست وي ولكن من الاحسن يجيو غير البنات، من الاحسن نبقاو غير الدريات مع بعضياتنا. نورا نو ماشي غير صيفط لاسوسياسيون ديريكتومون، ما تصيفطش ليا الفلوس. راه لاسوسياسيون راه الكود ديال راه الغيب ديالهم صيفط لهم ديريكتومون. مايا علاش ما ديريش حفلات في دبي؟ راه غنديرها، عندك بزاف ديال الناس اللي كيبغيوك. جو سي انا غنحيح عليكم في دبي غير بلاتي. انا كنبغيك. laisse mes enfants leur papa et je viens. Oui, ولكن essaie de venir avec une copine حبيبه من الأحسن parce que le pack fait pour 2 personnes. La tente كيجيو فيها 2 personnes حرام تضيع لا tente تنعسي فيها بوحدك وعندي غير 5. Je n'ai pas le droit à plus. Je n'ai pas le droit. On peut pas. C'est quoi باقي الناس راه سي on n'a pas le droit باش نتجمعوا أكثر من 10 personnes. Je pense يمكن 10 ولا 12 شي حاجة بحال هكا. حلاس أدية غيمون وي J'ai carrément oublié. J'aimerais bien être avec vous, ça me dérange pas de payer un aller-retour. Mais je sais pas où tu es. La France, c'est d'où les frontières. Donc غادي نكونوا خاصنا نتلاقاو في لو سيت اللي غنصيفط لكم بالنسبه للناس qui sont intéressés. 11h خاصكم تكونوا عندي.
لان ميدي كاين لو كور دو يوغا داكور من بعد عندكم كولاسيون ا 13h15 حتى ل 14h شطيح وشتي فوق لو كور بالتباعد كاين التباعد من بعد كاين غنتغداو في الانكادغ مانيفيك من بعد الغدا تمشيو ترتاحوا ماكيو صوبوا غادي تصوبوا لو تيم سميتو برانسيس دو ديزير ضربوا لي شي تكحيله شي لعيبه ديزا هكا شي سميتها شرف هذاك اللي كيديروا فوق الراس شنو هي ديك اللعيبه اللي كيديروها في الراس لو شال برانسيس دو ديزير لو تيم سي برانسيس دو ديزير سميت ديك اللعيبه باسكو غندير لهم شوتينغ في الجولدن اور هادو اللي كيدوروا فوق الراس عمامه ولا شنو فوالا خاصكم تكونوا سوبر انسبيرونت برانسيس دو ديزير باش يخرج لكم الشوتينغ زوين من مورا الشوتينغ تصنتوا عظامكم ابري كاين العشاء 3 نقط التام فوالا ديروا شي حاجه تخي مانيفيك فوالا اللي بغا دير الحايك ديروا شي حاجه ديال لي برانسيس الرزه فوالا انا غادي ندي معايا لي شال وداكشي بالنسبه ولا هما يجيبوا لي ترونسبارون باش ما نضيعش ولا دو نوار ولا دو نوار ولا بيج لي 3 كولور ولا روج تا تيجي واعر وصافي وعندنا العشاء وعندنا لي بيجوكس طوان داكشي لي كوليي داكشي الجات ولو لوندومان خصنا نفيقو مع 6 الصباح غادي نطلعو نديرو طور مونغولفيير من بعد الفطور بالهبال ونجلسو جليسه زوينه ونتحدثو ونعاودو نضحكو عليها ونتفاجئو على رويساتنا ونرجعو لو سيت غنلقاو الغدا واجد المشوي والحيحه والنشاط داكشي ما قدنا غير بوحدنا اون سخا 10 صافي وترتاحوا والابريميدي كل واحد يرجع لكازا لو بري سي شير غنقول لكم اللي ما عوالش على سي شير بلا ما يدخل يسولني سي شير انا من بعد غنحط لكم كلشي اون ستوري غنحط لكم في ستوري سي اوف اغافاي شاد الحسن ساكنه حدايا الا جيتي مرحبا بك عندي ربي لما جي عندنا نحي حنا وياك مرحبا ما عرفتينيش راه كنت عندها في الدار ديك المره ما عرفتيش عليا اختي علاش وي سخا اغافاي ولكن ما نقولش لكم فين بالضبط pour 2 personnes le pack pour 2 personnes il est entre مازال ما قاديتش الحساب il est entre exactement il est entre 8000 et 9000 dirhams pour 2 personnes pour tout ce que vous allez faire. Tu reprends quand les mariages ايوا حبيبه حتى يرجعوا لي mariages وفي هادشي كامل خاصنا نختار اللي ناشطين واللي راشقه ليهم واللي عارفين انهم ما غينعسوش بزاف نهار السبت ونهار الحد الصباح خصنا نفيقوا مع 6 الصباح. Pour tout le programme fait la nuitée en tente de luxe, fait le cours de yoga, le cours de danse, fait le shooting, la sortie blé chameau et le shooting la golden hour, un shooting pro, كل واحد فيكم غادي معاه تصويراتها. La soirée, c'est-à-dire العشاء فيه un programme sympathique, on sera 10 personnes, il y aura un programme qui est sympathique. Le lendemain, la montgolfière, الفطور والغدا. وين كاين كنقول لكم دي طونط دو لوكس بيان سور فيها الدوش فيها الشوفاج فيها لا كليم سخونه بلوتو. Je ne comprends pas pourquoi vous suivez une personne pour l'attaquer, c'est pas normal. Si tu savais. C'est moi qui programme tout ça. Hein. Tu es une lève tôt, une lève tard. Ça dépend. C'est quand j'ai envie, je me lève tôt. Quand j'ai pas envie, je me lève tard. ما يا اختي كثر من كنطلب منكم بحكم عندي قاعده ما فهمتش exactement انا tu m'inspires je t'adore من الاحسن شوفوا اللي ما ناشطاش tout cela 9000 dirhams oui pour 2 personnes
ولكن اللي باسكو اللي غادي يصيفطوا ليا خاصكم تكونوا ناشطين ومن النوع اللي ايزي جوين، يلا نديروا هذه، يلا غنديروا هذه، يلا غنديروا هذه، يلا وغتفيقي الصباح ما تبقايش ناعسه وتغمري فيا طوغ مونغولفيير، باسكو المونغولفيير راه بتقلد بنادم، ما يمكنش لك ما يمكنش لينا نريزيرفيوها وما تمشيش. داكوغ. ضرباتكم الحزقه في هذه الجائحه وليتم قالبين السياحه. انا الحمد لله ما ضرباتنيش الحزقه، ربي مسهلها الحمد لله، ربي كبير وقد ما كنعطيو ربي كيرزق. هذه الاولى. ثاني حاجه الدور ديالي انني نشجع السياحه في بلادي. وي سي مون غول انني نشجع السياحه في بلادي. الا عندي اون بلاتفورم كيتبعوني فيها الناس نشجع السياحه في بلادي، بشكل نشحال الناس ما خدامينش. على سحب لكم انا ولا شي 10 اللي مضرورين زعما مضرورين ما سي با غا، راه ما كانش تحوش، راه ما خدمتش، ولكن كنهضر على داك السرباي اللي فوطي اللي ما خدمش وما تخلصش، وكنخدم على لا فام دو شومبر اللي ما تخلصاتش، وكنهضر على الكويزينيه والكومي اللي ما خدموش. قلبكم خايب يا لطيف. باغي كاش ميرسي. اما انا ملي غادي نشجع الناس ونقول لهم يلا نديروا هذه، يلا نمشيو هنا، راه اون لو دغوا دو فير سا اي دو فير سا، الحمد لله راكم ميم حنا ما مزيريناش بزاف، دونك محترمين لو نومبر كي اوتوريزي، نحركوا شويه ولاد البلاد. مساكن لي زوطيل راه كيندبوا، لي ميزون دوت كيندبوا، والناس اللي خدامين معاهم كيندبوا، وانا ما نعاونش. فغنمشيو لاغافاي. اغافاي راه سي كونتر لا لوا دورغانيزي هادشي. نو سي با كونتر لا لوا دورغانيزي سا. عيطت وسولت دونك جو نو ديباس با 10 بيرسون. داكوغ. انا ما دايرش تجمع في 60 ديال الناس، 10 ديال الناس غادي يجيبوا معاهم تيست بي سي ار. اللي ما دارش تيست بي سي ار ما يجيش. الا ما جبتوش ليا التيست فيه كوفيد نيجاتيف ما يمكنش لكم تدخلوا لو سيت. هذه اهم حاجه، السلامه ديالنا اول حاجه واهم حاجه. داكوغ. اللي غادي يخلص هادشي راه غادي يخلص ان تيست بي سي ار. او مراكش المدينه السياحيه باغ اكسيلونس، كلات اكبر دقه في حياتها. انا اول وحده غادي نشجع على نديروا هاد غير التجميعات بحال هكا. حنا راه غير 10 بينا 10 بينا، راه ما كاين اوكان دونجي. وعدد العشرة اللي غنكونوا حنا تيست بي سي ار. كاري دو قولوا والله. La commission danse est à combien? ماشي شغلك la commission ديالي à combien? Moi je donne un cours de danse, Sharaf donne un cours de danse, on a un prof de yoga qui va venir. نتوما راه ما فراسكمش هادو، رانا غير بوحدي وكنشط. مي vous êtes fou. انا بوحدي كنكون مع شرف كنجيب. Merci beaucoup. Merci. C'est gentil, tu vois. عرفتي شكون اللي كيعطي؟ اللي ما عندوش. وي قالت لك على قد الحال. شتي اللي مزير كاغي. ميرسي بوكو. اللي مزير وعارف بقيمه اللي كتقود عليك، هذوك هما اللي كيعطيو. الحمد لله. اي توا وي فراسكم راه كنكون جالسه غير بوحدي انا وشرف، وحق الله العظيم ما مره ما جوج. كنجيب يا اللعابات. ديك المره عندي قبل كورونا، العام ماشي العام اللي فات، قبل كورونا. لا ملي كانوا يحلوا علينا جي في اون سواري اون ايتي 4 بيرسون. جبت اللعابات للدار، بغيت ننشط، كنت غنتسطى. خاص الناس يكون عندهم لي زوتوريزاسيون دو ديبلاسمون. ما ساهمت معاك واخا مزير، الله يسهل عليكم، الله يخلف عليك، الله يخلف عليك. والوليدات اللي غادي يستافدوا من لي دون اللي درتو غيبقاو يدعيو معاكم ديما. انا جو ne prends rien dans ma poche, c'est pour l'association. واش في راسكم راه كنت جالسه وقلت الويكاند الجاي غادي نمشي نتصنت لعظامي. شويه قلت ونتصنت لعظامي انا وواحد ان بتي جروب الناس اللي كيبغيوني وكيبغيو ينشطوا معايا، وحنا غير بيناتنا اون سخا 10 بيرسون. لا مكلاسيه باسكو جو في بايي، سي دي بريستاتير كو جو باي. نو يا با دو فاسيليتي دو بايمون. فين غادي نمشيو؟ قول لنا عاد جي اش واقع. انا غندير لكم كلشي من بعد في الصغير. جاتني السخفه، خليوني ما مي الوغ اورغانيز لو توا ميم توجور نيجاتيف. جو في ما شيري arrête de répondre, tu t'en tapes carrément des gens. يلا غنقول لكم سيروا في حالكم. جي اختي نشطي معايا وصحاباتي نهار السبت.
انا كنبغيك بزاف، انا كنبغيك بزاف. جابريسي لو تو كوتي هومان، تو اون بيرسون الترويست. ميرسي. سلام البنات. شي وحده كتعرف الفرنسيه تدخل ترجم لينا، بديت نهضر مع واحد القاوري. الله واحد البنت كنت كنعرفك ديما تصاحبات مع قاوري، انا اللي كنكتب لها الميساجات. كنقول له كي كديري معاه من بعد ملي كتلاقاي به؟ كتقولي ما كندويوش بزاف. شي كلوزات. يا سيرون. السلام عليكم. سو فو ان لايف très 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 spécial aujourd'hui. Ce soir c'était un live exceptionnel pour moi. J'assume tout ce que je dis. اللي فهم غلط شغلو هذاك، اللي قال بانني كنشجع على الفساد الله ياخذ فيك الحق. الاسد الفساد انت اسد فيه. ماشي انا اللي غادي نجي نوري شنو هو الفساد في المغرب، ماشي انا اللي غنشجع الفساد على المغرب. كل واحد قاد بشغله. كل واحد قاد بشغله، كل واحد عارف راسو اش كيدير. يلا باي باي.